بسم الله الرحمن الرحيم. يا هلا ومرحب. حنكمل في هذا الدرس، بدنا نركب ال control على حركة العين. احنا عملنا في الدرس الماضي ال blink، وحكينا نقدر نستخدم كل عين لوحدها ونستطيع أن نحرك كلتا العينتين الله الجميلتين. okay، في هذا الدرس بدنا نربط بال aim constraint. الآن احنا لما عملنا هذا ال control عملنا الدوائر الصغار مع الشكل البيضاوي الكبير parent، في حال انه نحرك الكبير حيتحركوا الصغار. الآن نربط مع ال parent. طريقة الربط سهلة سهلة جدا. اختار اول اشي ال curve ال control للعين اليسرى مع بؤبؤ العين، وروح على constraint aim constraint، ثاني خيار. okay، تأكد انك على maintain offset، press add، that's it، خلصنا. okay، شوف الحركة جميلة، نضلك العب. okay، العين الاخرى اختار ال curve والعين وحرف ال G على ال keyboard، وانتهى الدرس. okay، في ناس بحبوا هذا يربطوه مع ال control للرأس، ولكن لا أفضل هذه الطريقة، لأنه لو تحرك الرأس الحين حتلاحظ إنه الحركة طبيعية جدا، إنه بتضل العين محافظة إنه على حركتها الطبيعية. okay، شوف مثلا كيف الحركة بتضلها تنظر إلى الهدف. شوف العين لما تعمل حركة هون في هاي العين تلاحظ إنه تعمل animation لهذا ال curve، تتحرك العين معاه. okay، في حركة كمان حلوة لهذا ال controller. هذا ال controller احنا ما شلنا ال rotate، ال rotate ما بدنا اياه، ال rotate بدنا، وال scale ما بدنا اياه، بدنا translate او خلي ال rotate. شوف ال rotate شو بيعمل احيانا وانت تعمل animation. شوف بدك تحول عينيه، تعمله كأنه بنظر بطريقة غير طبيعية، كأنه في حول بعينيه. okay، خلي ال rotate ممكن يفيد، بس نشيل ال translate وال scale. خلي ال translate بعد، translate مهم، هي translate كله هذا. okay، scale و visibility، lock and hide selected. okay، في عنا حركة، عملنا animation للعين. في حال بدك تشيل ال animation اختار مناطق اللي حطيت فيهم animation. احنا تذكر ما حطينا لهاد، حطينا لل controller اللي هم blink، اكبس عليهم right click break connection. okay، وتأكد انهم اللي عندك ارقام اصفار. بكفي كلام في هذا الدرس. هدول العيون معمولين parent مع الرأس. على فكرة الأفضل إنه تعمل ال cover للعين مع ال control parent ومش مع، وليس مع هذا ال joint. على كل الأحوال إذا عمل أي مشكلة ممكن نحولها في المستقبل. الآن okay، الأمور تمشي على قدم وساق. okay، هذا رح نربطه مع ال controller الرئيسي للجسم. okay، ان شاء الله الامور very well، ان شاء الله الامور ممتازة وطيبة، وتنتظر ال animator ليحركها. control S. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. عمر قنديل من دوت انسبوت. تيرين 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 تيرين.